سلام. سلطة الوجبات السريعة، سلطة الكولسلو. المكون الرئيسي له هواي تسميات. اخواتنا المصريين يقولون له كرنب، واخواتنا السوريين يقولون له ملفوف، والعراقيين يقولون لهانة. خليت له ملعقة ملح لحد ما ذب مايه وذبل. هسه راح نحضر الصوص الأبيض. عندنا نص كوب من الروبة أو الزبادي، نص كوب من المايونيز، وعندنا ملعقة من السكر البودرة حتى يعطينا نكهة الحلاوة الطيبة، و4 معالق من الخل. هسه راح نضيف اللهانة أو الملفوف بعد ما غسلناه بمي حلو حتى يذب نص كمية الملح، وضفت الجزر المبروش. وبهذا الشكل راح نخليها ساعتين إلى 3 ساعات ترتاح وتمتزج المكونات وتتقدم باردة بهذا الشكل، أو تقدرون تستخدمونها بأي وجبة سريعة. أنا استخدمتها بسندويتشات الدجاج، طبعا الوصفة موجودة على القناة إن شاء الله راح انشرها. أتمنى عجبتكم الوصفة، لا تنسون تزورون قناتي إذا عجبتكم القناة.